السلام عليكم. عرفتوا شحال زوينه تمشي للطبيعه وتفطر؟ شوفوا دابا على فطور في الطبيعه. وزات ليا الزوجه ديالي الله يخليها ليا. الفطور هزيت صاكي وجيت للطبيعه، جلست في الطبيعه وغادي نفطر. كما شفتوا كنشارك معكم الفطور ديالي. حريشه ديال الزرع، الزويتنات طبيعيين، الزبده بلديه، زيت ديال العود، كويس ديال اتاي، وغادي نفطر. جلست هنا في الطبيعه، كيعجبني بعد المره نفيق نهز الصاك ديالي، نهز قرعه الماء ديالي، نهز الاكل ديالي، ونجي بحال هكا للطبيعه. كندير الباراسول ديالي بعد المره كنجي لتحت شي ضليله بحال اللي درت اليوم، وكنجلس هنا في الطبيعه. شوفوا هنا واحد المنظر جميل جدا. ومع الصباح دابا عرفتي ملي غنسالي غنجلس وغنريح مزيان وغنتمنظر وغادي نسالي. غنمشي للبحر وغندير شي عومه في البحر وغنطلع للدار وغندوش. تصور معايا كتحس بواحد النهار منعش داز عندك ملي كدوش وكتنعس وانت تبحرتي وجلستي في الطبيعه وتمنظرتي. كيدوز نهار رائع جدا. شوفوا الطبيعه كيفاش دايره، شوف اجواء جميله. دابا راه 7 الصباح، 7 قل القسمين دابا. شوفوا دابا هذوك راه ديور، هذيك راه اليونس دارنا، هذوك ديور ديال اليونس دارنا ديال مدينه المضيق. ها انا نرجع لكم دابا الفطور ديالي. ها شوفوا، ها انتم، ها انا ما كانش الحرشه بالزرع السيك ما كناكلهاش، كيعجبنيش ناكل الحرجه الاخرى. كتصايبها لي الزوج ديالي، كتصايبها واعره، كتصايبها من داكشي الرفيع، كديرها لي في الصاك، الزويتنات، الزيت. هذا هو الفطور ديالي. كديرها لي في الصاك ديالي، كنقول انا غادي نفطر في الزنقه، نفطر في الطبيعه. بعد المره كيمشيو معايا، بعد المره كنمشي بوحدي. الا كان ما فيهم ما يمشي كنمشي بوحدي. كنفطر دابا، غنفطر غنسالي، عندي الشورت ديالي، عندي الفوطه ديالي في الصاك، عندي كلشي ديالي. غنمشي غنضرب شي تبحيره واعره، واحد نص ساعه ولا ساعه الا ربع في الماء. ما كنخرجش مرات، نطلع بحالي تندوش. ملي تندوش هذيك الساعه كنضربها. كنت خدام كنمشي للخدمه، كنضربها بشي دويشه كنمشي للخدمه. ما كنتش خدام هذيك الساعه